عليكم. ها الغوات ديال الاخوان الاسبان في الزنقه، مورايا كيغوتوا محيحين. يلا سال الماتش. انا يمكن فرحان اكثر منهم، فرحان اكثر منهم لانه انتهينا من نظرية المؤامره. هذاك المعبد اللي كان غيتبنى للسيمسون راب. المكسيك out، البرتغال out، حيت هادشي ديال نظريات المؤامرة وكلشي مخدوم وعارفين وباغين وغيعطيوها كريستيانو رونالدو والفلوس والفيفا ودافعين ميسي ورونالدو خاصو يدي وحده ومعروفه، والمجله ما شنو خرجات والعاب لابس الاحمر وتلاقى بترامب ودار. عيتونا، سخفتونا هذا الشهر هذا، سخفتونا. وهادشي اللي كيخرج على عباد الله، كيبداو يتيقوا هادشي، كيجمعوا ويطويو، ما كيبقاو باغيين يديروا والو. كلشي مخدوم، كلشي معطي، حتى شي حاجة ما تقدرش ديرها. راكم كتشركوا بالله، راكم كتدخلوا علم الغيب في هادشي وكتخرجوا على ريوسكم، حتى شي حاجة اخرى. الانسان كيجي في اختيارات مهمة في حياته، بزاف ديال الحوايج كيعتبر بانه حتى شي حاجة ما يقدر يحققها هو من ذاته راسو بمجهوده وكلشي. وشي هما اي واحد مسلكاه، شي انا براسي مسلكاني. انت تيق ديكشي ونخدم انا ونتقاتل ونجيبها وبدا تقول راه عطاوها ليه. حيت حنا ديما اي واحد باك صاحبي عنده خالته في العرس، كاين هادشي، كاين شي شويه، وكاين الفساد في الدول، وكاين شي كيكاري على شي، ولكن الاصل هو الخدمه، هو المقاتله. حيت هذا قبل ما يوصل الكاري على شي واحد، بزاف منهم، يعني هذوك الناس اللي دابا كينفعوا ناس واحد اخرين، بزاف منهم راه بداو من والو. فالله يرحم لكم الوالدين. مزيان اللي مشات المكسيك ومزيان اللي مشات للبرتغال. باقي المغرب، باقي هذاك اللي لابس الاحمر في ديك المجلة هو المغربي. المهم ما نتفلاوش، ما نبقاوش نامنوا بزاف بنظريات المؤامره، ما نبقاوش نعمروا دماغنا بديك الكلام المحبط ديال عاطين دايرين كلشي مخدوم، ما كاين حتى شي حاجه. كاين صراعات، كاين نزاعات، كاين امتيازات. راه في كندا كيقول لك no matter what you know but who you know، ولكن كنت متاكد بانك الا قريتي وخدمتي ووصلتي غدير المعارف بزز منك، غتعرف على ناس، غتلاقى بعباد الله، غتنوض تخدم على راسك. bye bye برتغال، bye bye المكسيك، bye bye سيمبسونز. ليس لنا دين جديد، والغيب ما كيعلمه الا الله سبحانه وتعالى. والماتش ديال المغرب وفرنسا ان شاء الله غندير عليه فيديو غدا، غنتكلم فيه على الضغط، لانه كيبان لي واحد الحديث شوية غبي ديال شكون عليه الضغط اكثر. راه بجوجهم عليهم ضغط لا يرحم. وكريستيانو رونالدو كنتمنى ليه التوفيق في باقي المسيرة ديالو. بركة بركه، عطى بزاف كره القدم البرتغاليه، كره القدم اللي كانت قبل ما يكون كريستيانو وغتبقى مور ما غيمشي كريستيانو، ولكن بركة لانه تقريبا اليوم البرتغال كانوا لاعبين بواحد ناقص. فبركه عندنا من هادشي ديال النظريات، وبنادم اللي عنده شي حاجة يجبد ريتو في ال terrain ويورينا اش كاين. وخدموا الدراري وقراو وتقاتلوا، كلشي بيد الله والتوفيق من عند الله سبحانه وتعالى. ما تبقاوش تعطيو كما قال الوالد الله يرحمه عقلكم لغيركم. سلام.